السلام عليكم، تنرحب بكم وتنشكركم على الدعم ديالكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الطعام. ها هي الخضره، ها الدجاج، غنديرو بالدجاج اليوم ان شاء الله. ها الدجاج على حساب العائله، البصله مشلضه، الحمص مرطب، ثلاثة مطيشات، الربيع مقبط. درت انا بطاطا على حساب الوليدات، واحد البطيطه كبيرة وقسمتها، القرعة الحمراء، سميتو بوجراتل تنقولوا ليه حنايا. شوف، سميتو هذه اللفت البيضاء والصفراء، واحد ثلاثة الخيزوات، courgette، ها هي درت كورجيطه وحده كبيره، والفلفله حارة. دابا غنبداو، بسم الله، توكلنا على الله. غنديرو كلشي المقادير ونديرو سميتو العطريه وكلشي. درت الدجاج، انا درت البصله، غندير القبطه ديال الربيع، درت البصله والدجاج، وغندير معكم العطريه. عرفتوا العطريه، الدجاج تيبغي العطريه، طعام، عفوا، طعام تيبغي العطريه. درت معلقه ديال الابزار، سكنجبير، خرقوم مطحون، الملح على حسب الذوق، زيت المائدة وزيت العود، غنديرو دابا البرمة تقلى لينا فوق البوطه ونرويو بالماء طايب ونرجعو باش نرميو الخضرة اللي غادي دار في الاول. حنا دابا هي البرمة درنا لها الماء طايب ودرت واحد مطيشه تقلات مع ديك البصله واللحم. دابا غنديرو الحمص، ها هو الحمص ديالنا، وغندير الخضرة اللي غترمى دابا، وكاينه الحاجة اللي غتبقى حتى الفوره الثانية. ها هو سميتو، ديروا اللفت الحمراء، ديك الصفراء والبيضاء، خيزو، درت ثلاثة خيزوات، خضرة على حسب افراد العائلة، بطاطا على حساب الدراري، الا ما بغيتوهاش اختيارية، انا تندير على حساب الدراري. ودابا غادي نخليوه يغلى مزيان وغنرجعوا باش نديروا السميده. السميده انا غنفور معكم السميده على حساب بنتي ما تاكلش السكسو. سميتو انا درت كيلو لاروب ديال السميده، نتوما ديروا على حسب افراد العائلة. كنقيها باش ما تكون فيها شي حاجة. واحد 3 معالق ولا 2 هكاك ديال الزيت، شربيها تتمنها كاملة. انا بغيت نديرو الغدا، بغيت نشاركو معكم على طريقتي. تنتمنىكم اللي داخل عندي بارطاجي مع الاحباب والاصدقاء ديالو باش يوصلكم كل جديد. وتنشكركم. ندير واحد شوية ديال الماء، غير شوية. دابا لبستو الزيت في الاول، ما تيكثرش ليا الناس الماء، غير شوية، واحد رشاشه خفيفة. غنخليه يشرب شوية هاد الماء وغنديروه في الكسكاس. يلا هو الطعم ديالنا شرب داك شوية ديال الماء اللي رشيناه به، والزبيده تلبس بالزبيده. دابا غنديرو في الكسكاش، بسم الله. الا كان سميتو تخليه يشرب داك الماء ولا جاب الله كاين فيه شي حاجة مكركبه، خصك تحليها، ما ديريهاش بحال هكاك. هادو اللي بادين. هما اللي ان شاء الله متمكنين من سميتو. راه تبارك الله على الحادقات. دابا غنردو غير التفويره الاولى ان شاء الله، نتلاقاو. يلا التفويره ديالنا الاولى ها هو. دابا غنديرو ليه شوية الملح ونرشوه بالماء مزيان ونخليوه يشرب ان شاء الله. كيجي لذيذ هاد الطعام خاطر، وتبعوه حتى الاخير وغتشوفوا باش كيفاش تجي الخطوريه ديالو. غنوريكم شنو غندير في البرمة باش تيجي الروا تيجي خاطر. التفويره الثانية ما تكثروش ليها الماء بزاف، غير القياس. حتى التفويره الاخرى اللي تتشبعي ليه الماء مزيان باش يجيك باش ما يتعجنش ليك. يلا دابا غنخليوه يشرب هاد الماء. ها هي البرمة ديالنا غنرميو فيها داكشي. ها هو السير ديال باش تجيك سميتها خاطره. هذه القرعة الحمراء طحنتها حكيتها في الحكاكه الرقيقة، تتجي زوينة في لاصوص، تختار لينا البلوز، مطيشه البطاطا، ثلاث الحبات الميان. وغندير دابا القرعة. ودابا غنردو فليفلات غنديرهم. هادو ديما تنصحكم عادو ديروهم في الكسكاس في وسط الطعام، التفويره الاخرى باش ما يديروش، باش ما تيطيبوش ويتحلوا لنا في المرقه. عرفتي الوليدات ما تيبغوش الحار. يلا دابا غنتلاقاو غادي نديرو الطعام ديالنا في الكسكاس. ها هو الطعام ديالنا. التفويره دابا غندير التفويره دابا الثانية، درنا الاولى. دابا شرب داك سميتو نشف، ندير الكسكاس. رائع الطعام وتيجي بنين وغزال. كثر محلول الطعام ديالنا. غزال نشرب داك الماء باش رشيناه ومليحه. ونتلاقاو في التفويره الاخرى. حنا عاودنا دابا الطعام ديالنا. ها حنا دابا حيدناه من فوق البرمة. دابا غنرشوه بالماء مزيان. التفويره الاخرى تيكثروا لنا شوية الماء، ماشي بزاف، قياس باش ما يجيش تاني. انا درت ليه دابا الماء، نحلو شوية بحال هكا. حتى نبغي ثاني نديرو في الكسكسو ونحلو ان شاء الله. نزيدو واحد شوية كيك. حيت التفويره الاخرى قلت لك ديما تعودي تسقيه مزيان باش ما تجيك السميده ديالك قاصحة. دابا غنخليوه تينشف تيشرب هذا الماء. وغنديرو في الكسكاس ونردو فوق البرمة ونتلاقاو في التقديم. هذا ان شاء الله غنديرهم في وسط الكسكاس بحال هكا في وسط الطعام، ونديرو يفور باش يطيبوا لي الفلفل، ونتلاقاو ان شاء الله ملي يطيب الطعام. الطعام ديالنا وجد. انا درت قياس انا وليداتي في القصريه، وغادي نسقيو هو الاول وعاد نزوقوه بالخضيره، ونديرو اللحم لتحت ونديرو عليه الخضرة، ونتلاقاو ان شاء الله. ها هو الطعام ديالنا واجد، المريقه خاثره وزوينه، وتنتمنىكم تجربوه، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى.